صباح الخير، كي دايرين؟ Ça va؟ J'espère que vous allez bien. نتوما كتشوفوا هاد la vidéo هذا ديالي. ان شاء الله يا ربي اليوم غادي يكون فيديو glow up with me. عندي an appointment to not today, tomorrow، rendez-vous مع 3 العشيه، ولكن قبل بغيت ندوش و نقي حالتي، نحيد هاد الوجه هذا اللي ما فيه ما يتشاف. ولكن قبل هادشي كامل خصنا نمشيو نتقداو، نجيبو شحال من حاجة خاصنا باش نديرو هاد ال glow up ويكون ناجح. ف yeah، خليكم مع الفيديو حتى الاخر. ديالي كيفاش دايره، ما فيها ما يتشاف. غادي نعتنيو بالنفس ديالنا عاوتاني، نحاولوا نبداو بداية جديدة ديال 2040 2040 2024، نستعدوا ليها. ويلا، هادشي اللي كاين. شنو هما الخطوات اللي هنديرو؟ اول حاجة غادي ندوش، ثاني حاجة غنعتني بالوجه ديالي، غادي نحيدو هاد الصغيبات اللي باقيين. I'm gonna shave all my body. مهم ما عرفتش، مهم خصني ضروري هنايا هنايا هنايا، voilà. مهم قد اللي كنقادو ضفارنا، راني قديتهم في الصباح. مشيت عند، كان عندي rendez-vous مع سيده وقدينا الضفار ديالنا حتى هما le gel. غادي نمشيو نقادو شعرنا من بعد حتى هو نتهلاو فيه. غادي نوريكم كلشي خطوة بخطوة ان شاء الله. Et voilà، هادشي اللي كاين. No. I'm looking down from up in the sky. I don't quite get how I've been without you for all this time. Good God, I'm bent out of shape now. You got a body like a model. You got a body that you always find. Open up a bottle, and baby, you can have whatever you want. You taste so sweet, I can't help myself. You like candy, you like liquid honey. You taste so sweet, I can't help myself. You like candy, you like liquid honey. Oh. Ah. We're moving places I can't control. I don't know how to be without you. I don't feel whole. Look what you've done to me now. You got a body like a model. You got a body that you always find. Open up a bottle, and baby, you can have whatever you want. You taste so sweet, I can't help myself. You like candy, you like liquid honey. You taste so sweet, I can't help myself. You like candy, you like liquid honey. You like liquid honey. You like liquid honey. No, you like liquid honey. You like liquid honey. You like liquid honey. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole other meaning. So حبابي حباباتي، صافي سالينا الماسك. والله البشرة ديالي ولات. كيف ال bébé، كيف بشره ال bébé، غير هو الحموريه parce que حيد الزغيبات، راكم عارفين. Donc ما غاديش ندير دابا هاد le sérum هذا حتى نبغي النعس. Après غادي ندير معاه CeraVe. ما غاديش نبين لكم دابا. دابا غادي نحاول نمشي نشوف شعري شنو ندير ليه، حيت كنت باغا نمشي للصالون نقادو، ولكن vraiment عييت، ما قديتش، باغا غير نمشي نتكا نعس، صافي هادشي اللي كاين. Voilà، هادشي اللي كاين. هذه هي la peau، ولات vraiment كيف ال bébé. غادي نحاول انني نغسل la peau ديالي وندير ليها عندهم ترجم، what is ال ice؟ Yeah، غادي ندير ليها الثلج. Après غادي ندلكو على هنا باش تمشي ليها هاد الحموريه هادي ويتسدوا ليا المسامات. Voilà، هادشي اللي كاين. سلام بنات. المهم بالنسبة لهاد الحموريه راه شي حاجة اللي عاديه، ماشي شي حاجة اللي يعني خايبه. راه فيما كتحيدي الزغب كديري عليه شي ماسك كتكون ليك هذيك الحموريه، ما راه دغيا une fois كديري الثلج عليها راه كتمشي. Donc ما تخافوش، راه déjà انا دائما كتكون فيا وكتمشي دغيا. Fake to me now. كاع الفوائد اللي خصهم يدخلوا راه دخلوا. المهم voilà، هادشي اللي كاين. دابا غنمشيو نقادو الشعر ديالنا. صراحة الشعر ديالي غنخليه هكا طبيعي. غادي نحاول نقاد ليه غير الكساسه ديالو. Voilà، هادشي اللي كاين. يا la peau غادي نبينها لكم من هنا لغدا باش تشوفوها كيفاش غادي تولي la peau ديالي. Voilà، هادشي اللي كاين. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا like، subscribe، et voilà. كما قلت لكم، بالنسبة للضفار ديالي هما هادو الضفار، صوبتهم بحال هكا. غادي نوريكم موديل هنايا اللي كنت صوبات ليه البنت منه. المهم ما صدقش كيما الموديل، ولكن المهم زوين، حيت انا كنت باغاهم شوية طوالين واللون ما كانش هو هو، ولكن زوينين، عجبوني انا. شوفوا نتوما واش عجبوكم ولا لا، قولوا لي. Et voilà، هادشي اللي كاين. So guys، نمشي نجيب ما ناكل. كنتسنى livreur كيتسناني، غادي نمشي عندو ناخذ ماكلتي. هذا ما كان، خرجنا glace في هذا الحر هذا. فين هو ال livreur؟ ها هو. Et voilà، خدينا glace وخدينا ميلك شيك، تكبو هنايا، كبهم ليا livreur. ايوا شوفوا الحالة كيفاش ولات. العشاء ديالي هذا هو العشاء. صراحة غير كريب مع dinde fumée وداكشي، صراحة crêpes salées. ومهم كما شفتوا دابا في هاد كنت جبت هذا مع داك la glace وداك الميلك شيك. صافي شفتوا حالتهم كيفاش ولات. المهم كليت la glace انا وماما هكا دقناه، والميلك شيك راه حالته حاله. المهم ماشي مشكل، راني رجعت فلوس ديال الميلك شيك بعدا. المهم حيت خديتهم من Glovo، ودابا غناكل هادشي وهادشي اللي كاين. Voilà. السلام عليكم. الصباح هذا انا غادا الخدمه، صبحت مريضه وما مشيتش في الصباح، دابا غنمشي في العشيه. المهم هادي la peau ديالي sans make-up sans والو، كنبان عيانه حيت مريضه، ولكن راه vraiment la peau كتبان نقية. Après نمشي نقاد شعري، ما عرفتش واش نمشي نقادو ولا صافي نخليها غير هكا. Après سي زعما تنكون خارجه شي بلاصه. المهم ما عرفتش، كاين واحد الصهد و voilà عيانه وما فيا نمشي خدمه، ولكن عندي شي خدمة ضروري خصني نقادها اليوم لواحد ال client، داكشي علاش غنمشي. صافي هادشي اللي كاين. المهم طلع هذا هو الاخر تاع la vidéo، كاين صداع. المهم كما كتشوفوا la peau هي هادي. Voilà، vraiment sans make-up. ضفارنا ها هما، لبيسه خفيفه، كاين الصهد. Oh my God، كيشوف فيا مول جديد. المهم جيت للظل. Okay، جيت للظل حيت الشمس ما كان كيبان لي والو، وكان الصهد وماما كنتسنى ماما. المهم هذه هي la peau، راها تقداس كيف ما كانت، واخا كيبان فيا العيا حيتاش ما عشتش مزيان البارح. شوفوا هنا كاين الفوق ليا ومريضه، ولكن ماشي مشكل، واخا مريضه كيبان فيا شوية الضو، ماشي بحال كيما كان وجهي في هاد اللحظة. نحط لكم هنا التصويره، كان ما فيه ما يتشاف، والشعر ما قديتوش مع الاسف، ماشي مشكل، مرة اخرى ان شاء الله نقادوه. ندير لكم ان شاء الله get ready with me فاش الا خرجت مع البنات او شي حاجة. دابا غادي نمشي غير اولا فاش نمشي للخدمة، ان شاء الله غدا ولا شي حاجة. حيتاش في الخدمة كتكون يعني كتصاوبي راسك شوية هكا. المهم واخا انا ما كنصاوبش راسي بزاف، ولكن دابا حيتاش انا مريضه ما كنتش غنمشي وعندي شي خدمة ضروري نديرها، غنقول ما تديني une fois نسالي خدمتي هنمشي، ما غاديش نبقى تماك. هادشي اللي كاين. وها هي ماما.